لاعب يدير في ال terrain واش ما يحب، ماشي normal. C'est-à-dire هذوما الصوالح، c'est-à-dire الى انت indirectement sans le vouloir تصيب روحك راك تخاف عليه. انا كي تنصحوا باش ينجح هو، مش انا. غدوه كي يروح l'équipe nationale، انا السوداني كان عندي في الشلف، كان عندي espoir سوداني، غلطت حوزته شهر هو في دارهم، باباه مازال حي يذكره بخير ويماه مازال حي، هو يرغب فيه، قلت له والو ما يوليش. علاش حوزتو الشيخ؟ غلط، من بعد كي ولا غلط. انضباط ولا؟ بعد كي ولا. غلط فاش غلط؟ انضباط. لا، غلط بيني وبينه هذاك، غلط قعد خلى شهر، ومن بعد ولا تدرب، ومن بعد ونصبح. parce que كان انا ما كنتش صارم معاه، ما كانش يخمم باش. الشيخ نسقسيك برك. الحاج لو سمحت، فاصل.